واش العشران، واش الدراري والدريات، رجع لكم توباك دابل اكس في فيديو جديد. اخوان، في هذا الفيديو غنطلب منكم الاخوان حاجة وحده، وفي les commentaires تقولوا لي سير اخي توباك الله يرحم ليك الوالدين، حيت هذا الفيديو لقيت بزاف ديال الناس مساكين كيقلبوا عليه وكيسولوني عليه في les commentaires. الله يحسن العوان، بزاف ديال الناس ما قادرينش يشريو موتور جديد. يعني الانسان ما تيقدرش يشري موتور جديد، كيكون عنده واحد التخوف ديال ان الموتور مستعمل، ما كنعرفش نقلب، ما كنعرفش. اخوان، توباك معكم فلا خوف عليكم. داكشي علاش هذا الفيديو بغيت يوصل 700 like، هذا تحدي ليكم الاخوان، 700 like يوصل هذا la vidéo هذا باش نعرفوا عجبكم. بزاف ديال الناس تواصلوا معايا في انستغرام قالوا لي اخي توباك بغيناك تمشي معنا، تقلبنا الموتور، شفنا الموتور، بغينا نشري موتور مستعمل، ما قديناش على جديد وكذا وهادي، خفنا لا تقلبونا. اخوان، درت لكم هذا la vidéo هذا، غنخرج موطوري على اساس موطور جديد، غتمشي عند خونا باش تشوفو، باش تكاتب معاه الا سخر لك فيها الله. غنوريكم الحوايج المهمين اللي خاصك تقلبهم الاخوان في الموطور، وإلا كانوا مزيانين توكل على الله، ما كانوش مزيانين غتقول لي خويا كان هنا. الاخوان شوف الدراري، الحمد لله les commentaires بزاف الناس كنلقاو موتيفيتهم على الخدمة، بزاف الناس باغيين يولاو يشريو ماطره باش يخدموا في la livraison. الدراري شكرا بزاف على ال support ديالكم. داكشي بغيت المقطع يتبلبل الدراري. شتي تفرجتي في هاد la vidéo، كون اكيد غتمشي لراسك، ما دير معاك لا cycliste لا والو، غتمشي لراسك وغتشوف كيفاش تقلب الموتور وشنو تسول خونا مولاه وشنو دير باش تاكد من هادشي كامل. انت تدي معاك الفيديو ديالي كاع، دير الاخوان الفيديو ديالي، شوف وقلب شنو خاصك. انت راه غتحط رزقك الدراري، غتحط واحد 6000 درهم ولا 7000 درهم ولا 8000 درهم ولا 9000 درهم، ما يمكنش تحطها وتقول. داكشي la vidéo الاخوان غيفيد بزاف ديال الناس كيفاش تقلب الموتور مستعمل الاخوان، وتوكل على الله. وكيف العادة muchas gracias afición está para vosotros. الله اكبر، يا بسم الله توكلنا على الله. الاخوان الدراري والدريات، par exemple هذا هو الموتور اللي جاب لك السيد اللي تفاهمتي معاه في فيسبوك ولا هضرتي معاه، وجاب لك هذا الموتور هذا باش تقلبو، باش تشوف واش ناضي، باش تشري وتوكل على الله. شي تفرجتي في هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، ركز معايا مزيان، هاد الهضرة ما عمرك غتسمع من شي واحد. الموتور جابو لك بحال هكا، شفتيه بحال هكا، انا قبل ما نقول لك ضرب عليه دوره وشوف ال carénage وشي يضحكوا عليكم في يوتيوب، من يجيب لك الموتور بحال هكا بهاد ال position هاد ال piquet، اولا خاصك دير هو تشد الموتور وتحيد ال piquet هذا ودير piquet ال principal بحال هكا، تتوقف الموتور. علاش قلت لكم الاخوان هاد القضية هادي، ملي كتوقف الموتور كتشوفوا حسن لان الموتور مايل. الا قال لك خويا راه ما عنديش ال piquet وكذا وهادي، قول لي خويا الله يعاون، ال piquet مهم اللي كيطلع الموتور. حتى حنا دابا غنقلبوا الموتور خاصو ضروري يكون، هذه اول حاجة. ثاني نقطة الدراري اللي مهمة، قبل ما تبدا تقلب يعطيك ال contact تشدو في يديك، غتمشي الاخوان لهنايا ما غديماريش الموتور غير تدور. هنا الطابلو ديال ال bord الدراري خاصو يكون خدام. علاش قلت لك خاصو يكون الطابلو ديال ال bord خدام؟ هادشي قبل ما تقلب الموتور. علاش؟ حيت ال tableau de bord هنا غيحط لك الدرجة ديال الحرارة ديال الموتور زائد ال compteur السرعة، واهم حاجة شحال ضرب الموتور الاخوان في ال kilométrage. هاد النقطة مهمة، الا جاب لك الموتور لقيتيه ضارب اكثر من 40000 اكثر من 50000 kilométrage، قول لي خويا تحياتي، من بعد نرد عليك وسير في حالك. الدراري الموتور ما خاصوش يكون dépasser تقريبا واحد 40000 كيلومتر، الا ضرب به مولا اكثر من 40000 كيلومتر خاصو يبقى عنده، راه مولا ما مخلي به حتى شي قنت. اذا انت الموتور اللي خاصك تشري ما خاصوش يكون بعدا فايت 40000 kilométrage حتى 45000 كاع. ولا جيتي ديماريتي ولقيتي ال tableau de bord ما خدامش وقال لك لا راه ال compteur خاصو غير شي كابل، نقول له خاصو كابل صوبو انت. حنا كنفهموا باللي المبدا ولا المنطق ديال الحياة تزوقت به، بغيتي تبيع شي حاجة خاصك تزوقها، خاصك تهلا فيها. يعني ما تمشيش تاخذ يقول لك لا راه ال compteur ما خدامش خاصو غير كابل تيدير غير 100 درهم، ولا كون كنتي داير 100 درهم صايبو انت. ثاني حاجة الاخوان كيف ما قلت لكم مهمة، خاصك بلا ما ديماري دير بحال هكا ال contact، خاصو يشعل الطابلو ديال ال bord ويطلع لك كلشي. يطلع بحال دابا انا موطوري طلع لك ضارب 14667، موتور ما ضربش بزاف، يعني هذا الموتور هذا ملي غنبغي نبيعو بزاف الناس غيبغي ياخذوه حيت الموتور ما ضربش بزاف. واهم حاجة les aiguilles ديال l'essence ويطلع لك les bornes ديال ال vitesse. يعني ال tableau de bord الدراري هو كلشي، حتى الحرارة مهمة، فهمتوني الاخوان. يعني الا قال لك ال compteur ما خدامش كذا قول لي عاوتاني خويا تهلا. هذه ثاني حاجة. دابا شفنا الاخوان جوج حوايج، شفنا ال piquet واش كاين، شفنا. الطابلو ديال ال bord. دابا عاد نقدر نقول لك غنضربو دوره على الموتور. جاب لك الموتور بحال هكا، غتضرب دوره عليه، غتشوف واش فيه شي خبشه، واش فيه شي نجره، واش فيه شي ضربه. بحال دابا مثلا هذا الموتور انا الدراري كنت déjà طحت فيه من القنط، طاح ليا وهكا تهرس من هنا. كتشوف النجاري، انا راه ما غنقولش لك بلي الضرابي ديال ال carénage ما مهمينش، على حساب la qualité ديال الضربة. كانت شي نجره عادية هكذا هادي ماشي مشكل، غتشوف. واللي كان شي ضربه خايبة لا دا عليا. ال carénage راه حتى هو مهم عاوتاني، خليني قال لك ال carénage ما مهم، هادشي راه رخيص. انت كضرب دوره على الموتور، هادشي قبل ما تشوف la ماكينة، قبل ما تشوف والو. كتشوف شي ضريبات هنايا، كتبقى تقلب هنايا. شوف اخويا انت تحط رزق، قلب مزيان. دابا هادي ثالث حاجة، كتشوف ال carénage مزيان، كتشوف السينيالات، كتشوف هاد اللورانيين واش كاينين الجاجات ديالهم. المهم كضرب دوره على الموتور، بعدا كتشوف جهة البنوات واش محوحين، جهة السلسلة واش بانت لك مكشتره كما كنقولوا، يعني ضاربه الطريق. كتشوف les bords هادو، كتشوف هادو واش فيهم هاد الجليده ديالهم، كتشوف هذا فين كتحط رجليك واش كاينه، كتشوف ال câble ال compteur اللي تيلصق مع الرويضه واش كاين، ال disques واش محوحين، البلاكيطاج. يعني كضرب دورات شي قبل ما démarrer الموتور. حيت كاين واحد الناس يقول لك انجي انا وغن démarrer الموتور، سمعت الماكينة مزيانه صافي نتوكل على الله. لا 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 خويا، ما ظهرتش يلعب دور خويا ولا اختي. بغيتي تشري الموتور ديال الشينوا خاصك تقلب هادشي كامل. واهم حاجة الاخوان كتقلب هاد ال partie هادي ديال زيت الشاوش محلولة بزاف ولا حيت كاين واحد النوع فهمتيني ما تيعرفش الاخوان التكيس. من بعد ها انت قلبتي ال carénage، بان لك داكشي ناضي، فيه شي جريحات خفاف ماشي مشكل. رابع حاجة الاخوان اللي مهمة بزاف، كتجي كتفاصل مع الموتور. سمعني مزيان، الموتور خاصك تشوفو كيشوف فيك نيشان، بحال هذا الموتور اللي كتشوفو ما خاصوش تلقى شوية البنوه عوجه ولا هذاك اللعيبة ديال ال accélérateur عوجه. هنا غيكون مشكل ان السيد فايت داير كسيده من القدام بالموتور، يعني ال fourche عوج، يعني ال fourche عوج الاخوان وعاد مقادو، وال cycliste اللي قادو ليه ماشي professionnel ما ردوش ليه. يعني كتفاصل مع الموتور، ما خاصوش يكون عوج الرويضه هنا والاخر هنايا. الموتور خاصو الاخوان يكون مفاصل معاك. النقطة المهمة هنا غتجي غ démarrer الموتور. سمعني مزيان، الموتور خاصو يكون كي démarrer بال starter، ماشي غ démarrer بهاد اللعيبة هادي. الا جبتي بغيتي démarrer وجاب لك خونا وقال لك خويا ضرب manivelle، قول ليه لا. الموتور في 2024 خاصو يكون كي démarrer بهاد اللعيبة، يعني الا ما démarra ش ليك بهاد اللعيبة عرف باللي ان الموتور ما فيهش ال batterie او ال batterie ميت. ولا جا قال لك خويا راه لي ال batterie انت تيدير شي 100 درهم و150 درهم، قول لي كيف العادة صاوبو انت، انا باغي اخويا تبيع زوق ليا وصاوب ليا الموتور ونجي نشريه من عندك. اخوان الا جيتي وقال لك خويا ها انت démarrer الموتور من هنا وكذا وهادو ما démarrer ش من starter، قول لي خويا حيد بالك، السلام عليكم. غنوصلوا للنقطة المهمة، النقطة المهمة الاخوان اللي عليها داير كلشي، وما غتجي démarrer الموتور ما تبقاش تكلخ وتجي démarrer الموتور تبقى مكسيري الموتور، ما تيبانش بحال هكا. الموتور الاخوان خاصك تكسيري ليه وخاصك تطلق ليه ال accélérateur وتسمع الماكينة. par exemple الاخوان غنوريكم كيف ما قلت لكم، من بعد ما كدور ال contact خاصك تبرك على ال frein ودير هاد اللعيبة. السلام عليكم. الماكينة خاصها تضرب في البلاصة. سمعوا لي الاخوان السويج، من بعد ما ك démarrer الموتور كتسمع، كتهبط ودنيك هنايا، ما كاين لا تخرشيش لا حتى شي لعبه. سمعوا هاد الصوت الاخوان وعقلوا عليه. الموتور ها انت فيه la rentrée ناضيه، هادشي راه ما يقولوش لكم حتى شي واحد، ما يتسوق لكم حتى شي واحد. فرقعوا لي الاخوان هاد المقطع ب like ولا غنتعصب. ها انتم الدراري سمعوا الماكينة تا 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 calme، la rentrée فيها كتهبط الاخوان لتحت هنا وكتبدا تسمع. الموتور خاصو يبقى هكا م démarrer، la rentrée تكون فيه خدامه مزيان واجد الموتور. كيما شفتوا ها نتوما غنطفيو الدراري في البلاصة، كتشد ال frein. السلام عليكم. الموتور تي démarrer، الموتور تيقول خدام انا معاك. السلام عليكم. سمعوا الاخوان، خاص الماكينة تكون بحال هكا طق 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 طق، ما كتسمع لا تقرقيب، ما خاصك تسمع لا تسرسير لا والو. الا سمعتي تسرسير وتقرقيب هرب، قول خويا كان هنا تهلا. سمعتوا الدراري، خاص الماكينة تكون بحال هكا. الا قلبتي هادشي كامل وقيتي كلشي ناضي اللي قلت لك، وسمعتي الماكينة والموتور démarra لك في virage وفيه ال batterie ناضي كلشي وهذاك، انا عاد نقول لك غتجي اخويا غتركب في الموتور. الدراري هذه هي المرحلة الحاسمه، هذه اللي غتبين لك حتى هي بزاف ديال الحوايج. من بعد تبغي تسيي الموتور في السوقان، يقدر يبغيك يخليك تسيي بوحدك، يقدر يقول لك لا ركب معاك. انت النقطة المهمة من بعد ما غديماري الموتور وغتكسيري، غتكون راكب معاه، غتكسيري الموتور واحد 40 كيلومتر بحال هكا ولا 5 كيلومتر في السرعة وغتطلق. علاش قلت لك خاصك تطلق؟ خاصك ملي تطلق الموتور خاص الموتور يبقى غادي بحال هكا وهذا، وال guidon يبقى غادي مستقيم. لا طلقتي وال guidon مال فحال هكا ولا مال فحال هكا، غتقول لي خويا الله يعاون تحياتي، الموتور راه داير كسيده من القدام. عشان الموتور ملي تيدير شي كسيده الاخوان من قدام وكيجيب شي ضربه في ال fourche قاصحة، راه ما كيعاودش يتصاوب وكتبدا من تطلقو تيميل شي لعبه. طلقتيه وانت ما فهمتي والو، انت غادي speed، يا دير speed، سير واحد 5 كيلومتر في الساعة وطلق الموتور. خاصو الموتور يبقى غادي في حالك، الموتور يبقى غادي معاك، السرعة تبقى غادا وكتقلب bien sûr ما مكسيريش، ولكن الموتور ما خاصوش يميل لا هكا لا هكا، لا مال بحال هكا ولا مال بحال هكا. الموتور داير كسيده وهذاك غير ينصب عليك، دير الموتور déjà مكسد من القدام. الموتور ضرب شي ضربه كسده في الجنب ماشي مشكل، ولكن من قدام الاخوان ما معاش الضحك. واخر حاجة بعد كدير من فلوسك واحد 20 درهم مثلا، وكتخرج انت وياه بها، كدور بها واحد السركه واحد الساعة ديال المكانة، ما خاصها تهبط حتى شي شرطه في هذيك 20 درهم. كتسركه كتعرف ان الموتور ما تيكونسوميش. اهم حاجة كتسولو على الماكينة واش ال 50 خاصها ضروري تكون في السيلندر مطبوعة فيها 49 باش ما تلقاش مشكل مع هذه الحملة. كنتمنى الاخوان يكون هذا الفيديو راه فتكم بزاف وفايقه الاخوان، والله ما نكذب عليكم ما فاطر ما والو، قلت حتى نصور لكم فيديو ونمونطيه عاد الاخوان تكونسونطراو ونفطر. هادو هما الحوايج اللي خاصك تقلب، ركزوا لي في ال accélérateur ما خاصش الموتور يميل. ولقيتي هادشي كامل والموتور لقيتي خدام معاك مزيان وضربتي به واحد الساعة ديال التركيل انت وياه وما ناقصك تعرف الموتور راه ما تيكونسوميش، وتوكل على الله الاخوان. كيف العادة الله يسهل على الجميع، واي واحد عنده شي سؤال عندي الانستغرام فيسبوك يتواصل معايا. و muchas gracias aficiones para vosotros.